راهي 6:30 تاع الصباح، حطبوا راهم شاعلين النار، مازالهم شاعلوا الوسخ منا، ما فهمناش هادو اللي راهم يجوا يفطروا est-ce que عندهم عقل ولا لا. فيديو من شاطئ الأندلسيات بوهران. شاهد كيف وجد هذا المواطن شاطئ البحر بعدما قام بدورة على الساعة 6:30 صباحا. ما فهمتش انا est-ce que في ديارهم يديروا كيما هكا. بعدما قام بعض العائلات والأصدقاء بالإفطار هناك، شاهدوا كيف تركوا أماكنهم وغادروا. قلت نهود ندير la marche، راني في la plage les Andalouses، هيا قاعد ندور، لقيت حفرة هنايا، حفرة هنايا، ما فهمتش انايا est-ce que في ديارهم يديروا كيما هكا، ياكلوا ويقيسوا. خويا ما تحصل لا في الدولة لا والو، شكون اللي راه يجي هنايا ياكل؟ الدولة؟ انتوما الشعب. شنو هذا التالي فيكم راه يجيب 50 bourse معاه، ديروا جلاخ في بارس وطلعوه، كاين les poubelles، ويجوا صحاب البلدية صباح يدوه. شا قدهم بلديه؟ يقعد غير نقي لك كل يوم، راكم كل يوم خويا، كل يوم كل يوم كل يوم تقيسوا وتروحوا، تقيسوا وتروحوا. البلاص تاعك رديتوه، عندك حفرة هنايا، حفرة هنا، شو كاين؟ شكون هادو؟ لا اله الا الله محمد رسول الله، الله يهديكم. من بعد تقولوا الشعب، من بعد تقولوا الدولة بلادنا مسخة وكاع، ها نقوا رواحكم من الأولى.